السلام عليكم صديق، كيف حالك؟ زين. شوف انت هذا موجود مفتلا انا اول اعطي انت خلي هذا سحب منك، بعدين ركب مفتة، هذا بطل زين، مرة تاني ركب هذا. شوف يجي هذا LED، شوف منك هذا LED هو يجي شغل، بعدين منك اتنين لمبة يجي شغل. الحين انت هوش ريد هوش هذا مال ريموت لا، هذا ريموت خلي انت تجرب مني واحد مرة، يجي هذا لمبة شغل، يجي هذا لمبة شغل. بعدين هذا مال ريموت لا، هذا ريموت انت خلي يسار، جرب يسار وقت جرب هذا كل لمبة يجي شغل. انت واحد سايد هذا ريد تاني خلي هذا جرب تاني مرة. ايوه شوف هذا يجي لمبة اتنين، انت جرب هذا يمين، شوف هذا كله لمبة يجي جرب، خلاص يمين يسار. بعدين انت مرة تاني جرب مني، بعدين خلاص هو شيل زين.